السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعاتي الغاليات ومتتبعيني الأعزاء. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وبصحة جيدة ان شاء الله، نتوما واهلكم واحبابكم. كيف كتشوفوا اليوم غنقدم لكم ان شاء الله طريقتي ديال البلبولة باللحم الراس اللي كتجي معلكة ولذيذة. تبعوا معايا ان شاء الله باش تعرفوا المقادير والطريقة ان شاء الله. دابا كيف كتشوفوا كنبداو باول حاجه وهي هاد البلبوله. كناخذوا هاد البلبوله اللي كتكون غليظه، يعني ضروري كتكون هاد النوع الغليظ، وكنكبوا فيها الماء. يعني ضروري نكبوا بزاف. انا راه فايت ليا كنت كبيت فيها مزيان الماء، يعني كنخليوها كنعوموها كيف كيقولوا، كنعومو كنخليوها ترقد واحد المده. يعني كنبداو بها هي الاولى قبل ما نصبوا داك الكسكسو ديالنا، كنبداو بها هي الاولى ان شاء الله. دابا كيف كتشوفوا غندوزو على بركه الله باش نقدم لكم المقادير والطريقه اللي كنحتاجوا لهاد البلبوله بلحم الراس اللي كتجي رائعه ومعلكه. يعني الناس اللي كيجيو كيذوقوا عندي راه عارفين كيفاش كتجي زوينه بزاف. نتمنى ان شاء الله انكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى للاخير باش تعرفوا على المقادير ديال هاد البلبوله والطريقه ان شاء الله. كنحتاجوا لحم الراس، وعندي هنا لحم الراس. يعني لحم الراس كيبقى الكميه على حساب كل واحد. عندي هنا لحم الراس، وعندي القزبر ومعدنوس باش غنصب بيه كيف كتشوفوا. عندي البصله وعندي مطيشه، عندي اللفت وعندي خيزو، وعندي قرعه حمراء قرعه خضراء. يعني كاع اللي كتحتاجوه في كسكسو، الخضره اللي كنحتاجو في كسكسو كلها كنوجدوها. وعندي هنا واحد البريمه غندير فيها الخضره، وواحد الحيمه عندي غير طريفه اللحم غير صغير غنديروه هنا في البرمه، على حساب اللي ما كياكلش لحم الراس راه كياكل هاد اللحم هذا. وعندي هنايا شويه البزار، عندي شويه سكينجبير، شويه الخرقوم. اللي بغى يدير الخرقوم ديال الورقه كيبقى لي الاختيار. انا عندي هنا غير خرقوم عرق. عندي هنا الزيت الروميه، وغندير حتى زيت العود ان شاء الله. وعندي هنا الملحه، وعندي الحمص، وعندي بزاف الخضره ان شاء الله غنوريها لكم من بعد. يعني قرعه خضراء قرعه حمراء، عندي فلفله حاره. غندوزو على بركه الله للطريقه ديال النصيب. غنبداو على بركه الله. كيف قلت لكم، اللي بغى ينصب هذا الربيع راه ينصب به، اللي بغى يخليه حتى الاخر راه يديرو. المهم انا كندير هنايا في الكوكوط، وغندير حتى في البرمه غنخليه حتى يقرب يطيب ان شاء الله. هذاك الكسكسو ديالي بسم الله. كناخذوا بصيله، كنقطعوا البصله ومطيشه باش كنصبوا. يعني اللي غندير هنا في هذه البرمه هذه. قطعوا مطيشه والبصله كيف قلت لكم بسم الله. بحال هكا تقطع عشوائي. غنكمل ان شاء الله تقطع ديال البصله وهاد مطيشه في البرمه وفي الكوكوط كيف شفتوا، ونرجع معكم ان شاء الله. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما قطعت هاد البصله ومطيشه، يعني قطعتها فوق هاد اللحم ديال الراس وفوق هاد اللحم العادي كيف كتشوفوا. غندوزو ان شاء الله العطريه بسم الله. كناخذوا الملح كتبقى على حساب الذوق ديال كل واحد. غنديروا الزيت، غنديروا شويه زيت روميه، وغندير شويه زيت العود ان شاء الله. يعني اللي كنديرها هنا غنديرها فيهم بجوج ان شاء الله. عندي هنا الخرقوم بلدي. العطريه راه كتبقى على حساب الكميه ديال شحال عندكم ديال الكسكسو، شحال عندكم ديال اللحم، يعني كتبقى عينكم ميزانكم. ناخذوا البزار حتى هو كيف قلت لكم كيبقى على حساب الذوق ديال كل واحد. صافي. وغناخذ السمن، غندير كيف كتشوفوا كندير فيهم بجوج السمن، وكلشي كندير فيهم بجوج. صافي. وغادي نطوب الحلمات. صافي. وغنديرهم يتشحروا ان شاء الله، ونتلاقى بكم من بعد ما يتشحروا ليا. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما خليت هاد الحيمه تقلات لي في هاد البرمه، دابا غنبلل هاد بسم الله.
بالنسبه للماء غديروا القياس اللي قد ليكم، هاد اللي فور ليكم. اللي بغى يدير الماء طيب راه يطيب ويدير، واللي بغى يدير الماء بارد راه كيبقى لكم الاختيار. غنخليه يغلى شويه ونرمي فيه الخضيره اللي غادي نرميها في الاول ان شاء الله. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما تقلى ليا هاد اللحم الراس، كيف كتشوفوا دابا غادي نرمي عليه الحمص. بسم الله. يعني بغيت وغادي ندير غادي نبلل، يعني الماء غادي ندير اللي غيطيب لي هاد اللحيمات هادو صافي، وغنسد عليهم ان شاء الله حتى يطيبوا، ونكمل معكم البقيه ديال البلبوله. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما كيبدا كيغلى ليا هذاك الماء كنرمي فيه هاد الخضيره. بسم الله. كنسبق خيزو ولفت. صافي وغادي نمشي ان شاء الله باش نعمر هذاك البلبوله ديالي في الكسكاس ونديرها تفور. دابا كيف شفتوا من بعد ما خليت هاد البلبوله ترقدات لي يعني تقريبا واحد ساعتين، كل ما ترقدات كل ما كتجيكم رطبه وكتجيكم زوينه. صافي دابا كنبداو كنبداو كنعصروها من داك الماء اللي كيكون زايد فيها. بسم الله. كنبداو كنديرو في الكسكاس بهذا الشكل هذا. الا بغيتو تصفيوها في شي صفايه صفيوها، المهم غنبقى نعصرها كيف كتشوفوا كامله. غنكمل ان شاء الله ونرجع معكم. كيف شفتوا من بعد ما عصرت هاد البلبوله هذه، كيف قلت لكم واخا ديروها في الصفايه ضروري تعصروها، يعني خصها تعصر مزيان من الماء. صافي وغنديرها تفور. راه كيف شفتوا ما درت لها لا ملح لا زيت، ما غنديرش لها الملح والزيت. دابا غنديرها تفور مزيان، غنغطيه عليها بشي زيفن في الزقو ونغطيه عليها حتى تفور ليا مزيان. ضروري خصها تفور مزيان، ونتلاقى بكم من بعد ما تفور ان شاء الله. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما كتكون كتقرب يعني توجد ليا هذيك الفوره الاولى، كناخذوا مطيشه كنقطعوها. انا كناخذها بقشرتها بزريعتها، واحد المعلقه ديال صغيره ديال مطيشه الحك، كنطحنهم بشويه الماء وغنضيفهم ان شاء الله من بعد ما غنحيد الفوره الاولى. غنطحنهم مزيان ونضيفهم في البرمه. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما فارت ليا الفوره مزيان، كنحيد لها هذاك الزيف اللي كنت مغطيه به. بسم الله. كنكبوا الماء. صافي وغندير نبردها في هاد القصريه هذه. دابا كيف كتشوفوا كنضيفوا ليها الماء وكنخليوها يعني كنخليوها تشرب مزيان حتى تشرب على خاطرها. دابا من بعد ما حيدنا ديك الفوره الاولى كنضيفوا قبل ما نديروا الفوره الثانيه كنضيفوا هاد المطيشه اللي طحنا. كنضيفوا القرعه الخضراء. بسم الله. انا هاد القرعه كنشدها من الوسط كنفلحها بحال هكا كيف كتشوفوا، ما كنقسمهاش ولكن غير كنفلحها. صافي وغنخليها طيب. دابا غندير عليها ان شاء الله هذاك البلبوله من بعد ما تشربات غندير عليها باش تفور، وندير هاد القبيطه تاع الربيع. صافي ونخليها تغلى وندير عليها هذيك البلبوله باش تفور الفوره الثانيه. دابا كيف كتشوفوا ها هما هاد اللحم الراس يعني طيب كيف كيبان لكم. دابا غناخذ هاد لاصوص اللي بقى ليا فيه غادي نضيفو للبرمه وغنخلي غير الحيمات هنايا وهاد الحمص. صافي دابا راه طيبين. غادي كيف قلت لكم هاد المرقه ديالو غنضيفها على البرمه ان شاء الله.
دابا كيف كتشوفوا من بعد ما خليت هاد البلبوله تشربات تولي فحال هكا كيف كتشوفوا. صافي غنديرها دابا تفور بسم الله، نديرها في الكسكاس ونديرها تفور الفوره الثانيه ان شاء الله. صافي راه دابا دخلها الطياب ما بقى ليها والو. نديرها ان شاء الله تفور، ومن بعد ما تفور نتلاقى بكم. دابا كيف كتشوفوا قبل ما نرميو هذاك الكسكسو البلبوله تفور كنديروا القرعه حمراء. انا راه رميت شي وحدين، المهم غنديرهم دابا، غندير فوق منها الكسكاس ونخليها تفور مزيان، ومن بعد ان شاء الله نتلاقى بكم. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما فارت ليا هاد البلبوله الفوره الثانيه غنقلبها في هاد بسم الله. يعني ملي كترقدوها في الماء ما كتشدش ليكم بزاف تاع الطياب، دغيا كطيب. دابا غنضيفوا الملح، اللي بغى الملح يديرها في الماء يديرها في الماء، انا كنديرها غير فحال هكا. المهم كيبقى لكم الاختيار. الملحه كتبقى على حساب الذوق ديال كل واحد. بسم الله. الماء غنبقاو نضيفو وحنا عيننا ميزاننا وحنا كنقلبوا في هاد البلبوله هادي. غنشوفوا واش خاصها الماء ولا لا. غنبقى نبردها بهذا الشكل هذا، وغنبقى نشوف واش غيخصها ليا الماء ولا لا. لحقاش هذه فيها فاش غادي نسقي ان شاء الله. وبالنسبه للبرمه غادي نرمي فيها هاد جوج فليفلات حارين، اللي ما بغاش يدير الحار ما يديرهاش. غنخلي هذه تشرب، غنشوف واش غيخصها الماء، وغادي نضيف هاد الفلفلات في البرمه. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما خليت هاد البلبوله تشربات غنضيف لها زيت العود بسم الله. يعني ما كنديرش انا الزيت الروميه، كندير غير زيت العود كيف كتشوفوا. ونخلطها مزيان. ونخليها مازال تشرب حتى تشرب ليا كيف قلت لكم مزيان، ونديرها تفور باش نتلاقى بكم من بعد ما تفور ان شاء الله باش نسقيوها. صراحه كتجي معلكه وكتجي زوينه هذه البلبوله، طريقه سهله وبسيطه، والاهم انها كتجي غزاله. غير جربوها ان شاء الله. دابا كيف كتشوفوا من بعد ما فارت لي هذه البلبوله غادي ندوز ان شاء الله باش نسقي بسم الله. خاص هذيك لاصوص ديالو خاصها تكون خاطره، ديك البليله تكون خاطره باش تجي زوينه. دابا غنبداو نسقيو بسم الله. كيف قلت لكم خاصها تكون هاد لاصوص خاطره بسم الله. غنبدا نحط فيه الحيمات بسم الله.
صافي وغنبداو نديرو في هاد الخضيره. ندير هذيك اللحيمه اللي كنت درت في البرمه ونبدا نستف في الخضيره ديالي. وكيف كتشوفوا يعني كنبقاو كنستفوا في هذيك الخضيره ديالنا. يعني تبارك الله كتجي هاد البلبوله هذه معلكه وكتجي غزاله. نتمنى ان شاء الله انها تنال اعجاب الاخوات اللي طلبوها مني، وكنقول لكم يعني غير جربوها واخا تكونوا مبتدئات. ها هو الشكل النهائي ديال البلبوله ديالي من بعد ما وجدات، كتجي على هذا الشكل. صراحه كتجي معلكه وكتجي غزاله. غير جربوها ان شاء الله، يعني واخا تكونوا ما عمركم ما صيبتوا البلبوله، غير تتبعوا المراحل والطريقه ان شاء الله راه غادي تنجح معكم. وما تبخلوش عليا بارائكم واقتراحاتكم، وتبارطاجيو لي الفيديو مع احبابكم ومع صحابكم. والناس اللي كتزور القناه كنقول لكم مرحبا بكم في قناه مطبخ ساره ام هدايه. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش تبقاو ان شاء الله توصلوا بكل جديد للقناه. وبارطاجيو لي الفيديو مع احبابكم ومع اصحابكم باش تزيد القناه ان شاء الله تكبر وتخليني نزيد نعطي ان شاء الله احسن ما عندي. وما تبخلوش عليا بتعاليقكم الغزالين، وما تبخلوش عليا بتشجيعكم ليا بجيم. والى اللقاء، الى فيديو اخر والى وصفه اخرى ان شاء الله.